هل ممكن اني استمر في استخدام الجوال لمدة 6 سنوات؟ هذا الفيديو اتوقع كثير من الشركات بتكره اني سويته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. ونعم، اتوقع هذا الفيديو كثير من الشركات بتكرهه، لأن الشركات دائما تقول لنا كمستخدمين نجدد اجهزتنا، نشتري جوال كل سنة سنتين امورنا طيبة. شخصيا احاول اقول للناس انه عدوا جيل، لا تاخذوا كل جوال والنسخة اللي بعده، لا اطمروا جيل، وقبل ما تتمموا هذا القرار قيموا احتياجاتكم وبعدين خوضوا تجربة الجهاز الجديد. ولكن كيف لو صملت مسكت اموري واخذت جوال وعشت معاه 6 سنوات؟ هل بيؤدي الغرض؟ هل بتكون امور هالجوال كويسه؟ خلوني اول شيء اخذ مثال. فخليني ارجع 6 سنوات الى الوراء واتكلم على الايفون 6. كان تو نازل بعام 2014. هذا الايفون جاب معاه تغيير في الشكل وكثير من الخصائص، فخلوني على طول اتكلم انه شكله فعليا معاصر الى الحين، لانه نفس رتم الانحناءات اللي موجوده مع كل الايفونات 10. نتكلم على 10R، نتكلم على 8، على 7، نفس الشيء. مواد التصنيعيه اختلفت وبعض التقنيات كثير تطورت في نفس الجوال. بس خلينا نمر على الاشياء حبه حبه. الشاشه اللي موجوده في نفس الايفون 6 هي شاشه ريتينا. الشاشه هذه استمرت بفتره جدا طويله ومستمره معانا. طبعا على وقتها ما هي بافضل شاشه في السوق، وحاليا لو امسك الجهاز ما هو بافضل جهاز موجود عندي، خاصه لو انا شفت الايفون 6 حقي اللي موجود، الحواف حتى حقت الشاشه صفرت شوي من قوه الاستخدام. دقه الشاشه ما هي جدا قويه، وعلى نفس الوقت كان عندنا الجالكسي اس 5 اللي جاب لنا السوبر اموليد، وكان تقنيه ثوريه وقتها من ناحيه الشاشات، وجاب لنا قدرات جدا عاليه. ولكن الايفون 6 على قدره شاشاته حاليا تعتبر جدا متواضعه، ولكن تفي بالغرض. وفعليا نتكلم على حجم شاشه 4.7، وهذا الحجم من حجم الشاشات بيؤدي الغرض في مشاهده المحتوى سواء بشكل عمودي او بشكل افقي. وقبل ما اروح للبطاريه والمعالج، خليني اروح على الكاميرا واطلع شيء في خاطري من بدايه هذا الفيديو. الكاميرا اللي كانت موجوده في الايفون 6 مع التحديثات اللي وصلت لها الى اخر تحديث، فيها إمكانية تصوير الفول اتش دي وأيضا 60 إطار في الثانية، وهذه الكاميرا الأساسية اللي موجودة على نفس الايفون 6. وما في القدرات الكبيرة في الكاميرا من تصوير ليلي واشياء كثيرة، بس هذه الكاميرا اللي انا قاعد استخدمها من بداية الفيديو للحين، وهذه كاميرتي الاساسية. فاللي كنتوا تشاهدوه من بداية هذا الفيديو هي كاميرا الايفون 6. الفلاش اللي يجي بلونين ومسوين فيه انه على اساس حركة مرة رايقة تستخدمه في الصور، بس في الفيديو الوضع جدا كويس، مشغل اضاءات والامور طيبة. الجودة من بداية الفيديو بعضكم لاحظ انه لا اكيد يعني في فرق بين محتوى ال 4K الاساسي حقي وهذا المحتوى، ولكن ما حتتوقعوا انه جوال عمره 6 سنوات. وحتى الصوت تراني موصل نفس السماعة عن منفذ اللايتنينج، وحاط الميكروفون هنا قدامي على اساس انه يلقط الصوت صح. اما الصوت الاساسي فهذا هو الصوت اللي يجي بالكاميرات السوني والامور طيبه بالعده حقتي. واستخدمت منفذ اللايتنينج وما استخدمت منفذ الميكروفون، فهنا ايضا عندي منفذ ميكروفون اللي نفتقده في بعض الجوالات الذكيه حاليا. طلعت هذا الموضوع من خاطري، فاذا عجبتكم الحركه قولوا لي. وقبل ما ابدا بهالامور حاجتين. اول شيء، ليه ما اخترت جوال سامسونج وليه ما اخترت جوال من منظومه الاندرويد؟ حجيكم في الكلام على هذه الامور، وحاولت اخذ جهاز هو الاكبر انتشارا في ذيك الحقبه. ايضا الامر الثاني، اذا ما انتم مشتركين في القناه اشتركوا، لانه الامور واضح انها بتتطور مع هذا المحتوى، ودائما فعلوا التنبيهات. ايضا خليني الحين ارجع للمعالج. المعالج اللي كان موجود في الايفون 6 هو الاي 8. الاي 8 كان وقتها معالج جدا قوي، ولكن لو اخذنا بالمعايير الحاليه فهذا المعالج ما حيقدر يعطينا سرعه معالجه كبيره وضخمه للالعاب القويه او حتى البرامج القويه. ولكن كم فينا يستخدم ألعاب وبرامج جدا قوية تحتاج نهم في المعالجة؟ ما في كثير. نتكلم على لو قلنا ثلث أو نص الناس، فالنص الباقي ما يحتاجوا هذا الكم. فإذا الآيفون 6 بأداء ال A8 شيء جدا قوي وممتاز إلى يومكم هذا على الاستخدام المبسط المعتدل. أمورنا طيبة، ترى الواتساب بيشتغل، تطبيقات سناب والسوشيال ميديا كلها بتشتغل، وبتلاقوا أموركم طيبة. ونجي لنقطة مهمة، هالنقطة تعتبر زي الكرت اللي تستخدمه كل الشركات للمحافظة على نهج استمرار تغيير الجوالات مننا احنا المستخدمين. تحديثات النظام. فلو تكلمنا على نسخة نظام الاي او اس اللي يشتغل عليه نفس الايفون 6، اخر تحديث هو تحديث الاي او اس 12 وفوق.
ولكن التحديثات الأخيرة ما تجي. نتكلم تحديثات أمنية تجي طبيعة الحال، فحتلاقوا بعض التحديثات الأمنية مو كلها تجيكم بشكل كامل، ولكن التحديثات المرتبطة بنظام الاي او اس 13 الأخير بكل النسخ حقته تدعم فقط الايفون 6s وما بعده. فلو شفتوا هالفيديو في عام 21 حنتوقع انه الايفون 6s برضو حيطلع من قائمة دعم التحديثات المتواصلة. ولو جينا لأجهزة سامسونج، وهذا اللي قلت لكم بالبداية بتجيله، تحديثات النظام من سامسونج وهواوي وغيرها من الشركات قد تتأخر على هذا الجيل القديم من جوالاتها بشكل جدا كبير. فنلاحظ انه النوت 5 والنوت 6 تحديثات كثيرة ما جتهم، وأيضا نتكلم على ثبات نهج التحديث يتلغي بعد 2-3 مع كثير من صناع الجوالات عشان نستمر نشتري. الحين ما أنكر أنه الكاميرا الأمامية عودة للكاميرات ما حتعطيكم ذاك الأداء الكويس، صور السيلفيات سيئة إلى جيدة، وأيضا نتكلم على قدرات التصوير الليلي شبه معدومة على هذا الجوال. فجت تقنيات بالفعل فادتنا وكانت شيء إضافي ممتاز في منظومة الأجهزة الذكية. قدرات التصوير في الكاميرا الخلفية للصور الثابتة مع عوامل طقس إضافية حتلاقوا هنا الصعوبة. أما لو شفنا نهج الصور العادية حتلاقوا الصور حلوة، صور كويسة. يعني بعض الصور شاركتها على السوشيال ميديا وقلت هذا بأي جوال، والناس قالت خيارات جدا كثيرة، ما حد عرف وش الجوال اللي أخذت فيه هذه الصورة. لايف فوتو والبورتريت أنماط ما كانت موجودة وصارت موجودة الحين. فأيضا ما ننكر أنه في تطور قاعد يصير في الكاميرا بشكل جيد. دائما لما نتكلم على قدرة التصوير نقول أنه الفول اتش دي شيء كويس، ال 4K هو اللي مرة خرافي، وال 8K اللي شيء أفضل وأفضل. ولكن نرجع للفول اتش دي، انك تاخذ 60 اطار فول اتش دي تعتبر شيء ممتاز وحسن، وهذه موجودة في الايفون 6. فهل هذا كاميرا ما تأدي الغرض؟ معلش الشيء. ولاحظين العينات كمان اللي قاعدين نشوفها في الصور والفيديوهات قاعدة تبين ان هذه الكاميرا تأدي الغرض. البطارية هي النقطة الأساسية. اثنين من أبنائي، واحد عنده ايفون 6s واحد عنده 7، كلهم قاعد أغير بطارية الأجهزة علشان أحصل على كفاءة أعلى. لو خربت هالبطارية أو صار فيها مشكلة أو تدنت الكفاءة، نصيحتي غيروا البطارية. جربتها مع أبنائي، أموري زي الفل. وايضا تغيير البطاريه مكن الاستثمار يستمر بشكل جدا كبير. ولو شكل الجوال مو عاجبكم حطوا كفر ثاني، غيروا الكفر كل سنه سنتين، غيروا الكفر كل شهر شهرين 3 عادي. الاستثمار ما هو بحجم الاستثمار بنفس الجوال. وهنا بعطيكم كم نصيحه يمكن تساندكم في تجديد جهازكم القديم. فاولا غيروا البطاريه. لو عمر البطاريه صار قديم شوي حاولوا تغيروا هذه البطاريه من مصدر معتمد، يعني وكيل معتمد ومثله. تاكدوا انه جهازكم محدث للنسخه الاخيره من النظام. نظفوا سطح الجوال الاساسي اللي عليه تطبيقات جدا كثيره. امسحوا البيانات المؤقته للتطبيقات زي الكاتشد اب داتا مثلا. امسحوا رسائل الواتساب الكثيره اللي ما لها داعي. واتكلم على الفيديوهات والصور بالتحديد، هي تاخذ مساحه وتشغل الجوال بشكل جدا كبير، بالذات لما تكون المساحه الاكبر حقه الجهاز رايحه للواتساب. وقفوا المزامنه التلقائيه الاوتو سينك، وهذه الحركه احيانا تساعد في تسريع الجهاز. سووا اعاده تهيئه المصنع، وهنا تاكدوا انه كل المعلومات اللي في الجهاز بتضيع. خزنوها على مساحه تخزينيه خارجيه. زودوا المساحه الداخليه بكرت ذاكره بسرعه جيده. وسبق وشرحت بفيديو كيف تعرفوا سرعات الذاكره تلقائيا من نفس الكرت. او حتى المحتوى الاضافي هذا انقلوه للابتوبكم ولا شيء زي كذا، وبالتالي هتخففوا الحمل الداخلي على نفس الجهاز. والحين وش وضحت لنا من امور في هذا الفيديو؟ انه الجوالات تجيب لنا تقنيات جدا جميله وممتازه، ولكن مو دائما احنا نحتاج هذه التقنيات. هي تضيف لنا حس جيد، ولكن هذا الحس مو كلنا مضطرين انه ناخذه. اكيد هالكلام على بعضكم يمكن يكون صعب، بس تحملوه مني. احنا المفروض نكون مستخدمين وليس مستهلكين، وعادي من حقنا نشتري جوال ومن حقنا نستخدم هالجوال 3 4 5 10 سنين. احنا حرين بما اننا مبسوطين ومرتاحين بهالجهاز. طيب ليش يحكموا علينا الناس؟ كمية التنمر اللي تصير على الشباب من واحد عنده جوال عمره سنة سنتين وبالتالي أصحابه يقعدوا يتريقوا عليه، هذا شيء مو حسن. وأيضا خير إن شاء الله لما يكون عندنا الثقة في الجهاز اللي احنا اشتريناه من حر مالنا، ونعتمد انه يا اخي انا مبسوط بهالجهاز، اموري تمام، غيرت الشاشه يوم انكسرت، غيرت البطاريه ومخربت واموري طيبه، وهذا هو جهازي كويس. وفي حالات بالتاكيد تحتاج مننا نغير الجوال عشانها، بس غير كذا ايش اللي قاعد يصير فينا مع الشركات؟ شفتوا قلت لكم ليش الشركات بتكره هذا الفيديو؟ لانه قاعد اقول لكم لا تشتروا اخر التقنيات واخر الاجهزه الا لما تحتاجوها. هنا اقدر اقول لكم شاركوا الفيديو مع احبتكم، خلوهم يوفروا فلوس
فلوس. ولا تحرموني من اللايك والسبسكرايب، لانه واضح انه حتى يوتيوب يحاولوا يهبطوا هذا الفيديو ما يخلوه يوصل للصدارة. فكل تعليق وكل لايك اقدره بشكل جدا كبير، وشكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو. انا منصدم من الجودة اللي قاعد يصور فيها الايفون 6. يعني معليش مش شيء الخرافي، ما هو 4K بس تأدي الغرض، اموري كويسة. يعني نقدر نقول ابل مستمرة على نهج جدا جيد. وايضا جوالات سامسونج دائما تجيبنا الريادة في تقنيات قبل اي شركة ثانية. خالصين منه. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. خليني اختم هنا واقول اشوفكم على خير، ولا يفوتكم تشوفوا فيديو اول ايفون طلع للناس.